بعد ما قفلنا الصف الاولاني هنبدأ نطلع بغرزة سلسلة، وهنلف الشوز معانا بالشكل ده، وهنبدأ نلف النعل كله بالكروشيه. طبعا انت عندك هنا الغرزة اللي احنا اشتغلنا فيها هنا من فوق، عندك لها جزئين اهو، ناحية شمال وناحية يمين. طبعا احنا هندخل في الناحية اليمين بالشكل ده، بتشتغلي فيها غرز حشو. كل غرزة فيهم بندخل نشتغل غرزتين حشو، 1 2، والغرزة اللي بعدها بنشتغل فيها غرزتين حشو بالشكل ده كده، غرزة 2، نتنقل عن اللي بعدها اهي، ناحية النعل، والناحية التانية تبقى اللي فوق. طبعا احنا بنشتغل في الغرزة اللي تحت دي، هي اللي هنشتغل فيها، دي الناحية اللي احنا هنغطي بيها النعل، والغرزة اللي فوق اللي هي دي الجزء التاني منها اللي هو ده اللي فوق ده اللي هنبدأ نشتغل فيه الجزء بتاع الشوز من فوق. اشتغلنا غرزة ادي كده التانية، بنخش في كل غرزة الناحية اللي ناحية النعل من تحت، هي جزئين اهي معايا، هنبدأ نشتغل نلف الشوز كله في كل غرزة من دول ندخل فيها، وهنشتغل غرزتين حشو زي ما انا شغالة كده، ندخل في كل غرزة ونشتغل غرزتين حشو بالشكل ده كده. طبعا هنلف الشوز كله بغرز الحشو، هي جزئين معايا اهي، بدخل في الجزء الخلفي لناحية النعل وبشتغل فيه غرزة حشو بالشكل ده كده. طبعا بفضل شغالة كده بنفس الطريقة لحد ما بلف النعل كله بالشكل ده كده اهو. عندنا الغرزة جزء خلفي وجزء امامي، بندخل في الجزء الخلفي لناحية النعل وبنشتغل فيه غرزتين حشو، كل جزء منه بنشتغل فيه غرزتين حشو وبنلف النعل كله بنفس الطريقة. غرزة بياخد فيها غرزتين حشو بالشكل ده، وبنشتغل غرزتين حشو زي ما انتوا شايفين كده بالشكل ده لحد ما نلف النعل كله غرز حشو. ده بالنسبة للي حابة ان هي تغطي النعل كله بالكروشيه. لو مش حابة متشتغليش الخطوة دي، وبرضو هعرفك ازاي تقدري تداري الجزء بتاع الخيط اللي في النعل ده بطريقة برضو جميلة جدا وشيك. طبعا بشتغل في كل غرزة منهم غرزتين حشو بالشكل ده. وصلت لاخر الصف اهو معايا بالشكل ده، بدخل في الغرزة الاولى وباخد غرزة منزلقة بالشكل ده، وبشتغل بطلع بغرزة حشو، وبشتغل في كل غرزة حشو غرزة واحدة حشو. في كل غرزة حشو من دول بشتغل فيها غرزة واحدة حشو، غرزة حشو، غرزة واحدة بس، ما بشتغلش اكتر من غرزة. بلف النعل كله غرزة واحدة حشو في كل غرزة. كل غرزة بالشكل ده، وبشتغل غرزة واحدة حشو. طبعا زي ما انا شغالة كده باخد في كل غرزة حشو غرزة واحدة حشو.
بزود هنا عند النعل، مش باخد اي غرز حشو زيادة، ولا عند المقدمة هنا باخد اي غرز حشو زيادة، لان انا عايزة الغرز تلم معايا بالشكل ده وتكون نايمة على النعل بالشكل ده. لو انت خدت زيادة مش هتكون نايمة معاكي على النعل، عشان كده مش باخد اي غرز زيادة. بشتغل في كل غرزة حشو وغرزة واحدة حشو لحد ما بخلص الصف كله. بدخل في كل غرزة وبشتغل غرزة واحدة حشو، كل غرزة واحدة حشو بالشكل ده. في كل غرزة واحدة حشو بالشكل ده لحد ما قربت اهو كده. قفلنا الصف الاولاني، وبندخل في الغرزة اللي بدأنا بيها الصف وناخد غرزة منزلقة، وبنطلع بغرزة سلسلة، وبنشتغل في كل غرزة حشو. في كل غرزة بتقابلنا بنشتغل فيها غرزة حشو واحدة زي الصف اللي قبليه، وبنشتغل بنفس الطريقة كده لحد ما توصلي للحافه دي من الشوز عند الطرف دوت. وهقف لكم ازاي ان انتوا تقدروا تلفوا النعل كله بالكروشيه، وازاي ان انتوا تغطوا الجزء ده من غير ما توصلوا لحد الارضيه. الخيط ما ينفعش يوصل معاكم لحد الارضيه، لازم يكون في مسافه. لما تيجي تخرجي بالشوز الخيط لو احتك بالارض هيتقطع، واحنا مش عايزين كده طبعا، فلازم يكون في مسافه نسيبها للشوز. انا هخلص الحافه وهبدا ان انا هشتغل في كل صف غرزه واحده حشو. الصف الثالث معانا بنشتغل في كل غرزه حشو غرزه واحدة حشو بالشكل ده. ندخل في كل غرزة ونشتغل غرزة واحدة حشو. هنلف الصف كله من غير ما ناخد اي زيادات نهائي، هي في كل غرزة واحدة حشو. هنلف الصف كله بنفس الطريقة زي ما لفينا الصف اللي قبليه. في كل غرزة خدنا في كل غرزة واحدة حشو. برضو الصف ده كمان هنشتغله كله في كل غرزة حشو غرزة واحدة حشو. هيبدأ ان هو يلف ويغطي جزء معاه النعل، وهيغطي كمان السنون دي لو حد ما بيحبش السنون دي تكون باينه في النعل. ده بيغطيها وفي نفس الوقت بيدي شكل جمالي للنعل معانا زي ما انتم شايفين كده معايا. بنشتغل في كل غرزه واحده بالشكل ده. كل غرزه ونشتغل غرزه واحده حشو. طبعا انا شغاله الامامي من جوه مش من بره، لان انت لما بتتني الشغل الحشو بالشكل ده بيبدا الامامي اللي انت شغاله من جوه بيبقى باين من بره الامامي. طبعا انا لو كنت عكست واشتغلت الامامي من الناحيه التانية كنت هتيجي تقلبي الشغل كان هيبقى خلفي مش امامي. فانا عشان كده اشتغلت الامامي من هنا من الداخل مش من الخارج بالشكل ده. ندخل في كل غرزه ونشتغل غرزه واحده حشو بالشكل ده. هنفضل ماشيين بنفس الطريقة كده لحد ما نخلص الصف كله. في كل غرزة حشو غرزة واحدة حشو. طبعا هي بتتني معاكي بس انا اللي رافعها عشان خاطر الصورة تكون باينة. طبعا واحنا شغالين بالشكل ده بناخد في كل غرزه واحده حشو، ما بتزوديش، لان انت لو زودتي التبطينه مش هتكون نايمه معاكي بالشكل ده، هتلاقيها رفعت معاكي كده. فاحنا مش عايزين نزود، احنا عايزين التبطينه تبقى نايمه معانا. فهنشتغل غرزه واحده حشو في كل غرزه. هنلف الشوز كله بنفس الطريقه دي، وبرده هناخد باقي الصفوف بنفس الطريقه. في كل غرزه هنشتغل غرزه واحده حشو. في كل غرزه حشو هناخد غرزه حشو بالشكل ده كده.
كل غرزة حشو هناخد غرزة حشو لحد ما نخلص الصف بتاعنا كله. في كل غرزة حشو غرزة واحدة حشو. وصلت لاخر الصف اهو بالشكل ده. في كل غرزة حشو غرزة واحدة حشو. اول ما وصلت عند اخر الصف كده معانا هبدأ ادخل في اول غرزة من هنا وهاخد غرزة منزلقة، وهشتغل عدد من الصفوف لحد ما اغطي الجزء الخشن ده من النعل. طلعوا بعدد بكل غرزة، طبعا في كل غرزة من الصف هتشتغلوا في كل غرزة من الصف غرزة واحدة حشو، في كل غرزة غرزة واحدة حشو. هتشتغلوا بنفس الطريقة اللي اشتغلنا بيها الصفين دول، كل غرزة فيهم خدنا فيها غرزة واحدة حشو. الصف الاولاني بس اللي طلعنا بيه 2 غرزة حشو، وباقي الصفوف هنطلع في كل غرزة غرزة واحدة حشو لحد ما نغطي الجزء الخشن ده من النعل. بعد ما انهيت الجزء ده زي ما قلت لكم اهو طلعت بيه لحد ما وصلت للطرف هنا، انهيته لحد ما وصلت للطرف هنا بالشوز زي ما قلت لكم بالشكل دون. ابدا ان انا اشتغل صف كمان، بس الصف ده هيكون البرواز اللي هيقفل لي الجزء ده، لان انا مش هشتغل اكتر من كده. اللي هاجي عند الطرف بتاع الموجه هنا وهوقف، مش هغطي الجزء بتاع الموجه ده، انا هسيبه عشان يدي شكل ديكوري للنعل بعد ما اشتغله بالكروشيه. وطبعا برضو هاجي عند البرواز هنا وهوقف من اول دون. هبدا ان انا اوقف اللي انا انهيته دون، هبدا ان انا ابروزه وبعدين اشتغل الكعب كمان غرز حشو عشان اداريه هو كمان، عشان يبقى الكعب كله غرز حشو مش باين منه بس غير الجزء بتاع الموجه دون. فهبدا ان انا ابروز الجزء دون بغرزه الحشو المعكوسه.